إيه، دوك القرار يبقى بين ايادي تاع الرابطه، احنا ما ندخلوش في الصلاحيات تاعهم، حنا نستناو، ماشي مشكل. حنا de toute façon فريق اتحاد العاصمة قلت لك c'est une équipe fair-play و partout، que ce soit côté sportif ولا الانصار تاع الفريق اتحاد العاصمه، jamais كانوا مشاكل في ادارة اتحاد العاصمه.